وهيك بنكون غيرنا الإضاءة من هيك ل هيك. واليوم رح نروح على الشغل، مشوا معنا. من بعد ما خلصت الحرب صار لازم نرجع على أشغالنا، وهذا كان يوم طبيعي بأول أيام الشغل. توصل بكل ثقة، بتكبس على الطابق اللي بدك تطلع عليه، بتلاقي الأسانسير خربان. It's okay، تعودنا. ننطر شوي وبيمشي الحال. Hi hi، هون انضمت إلينا ناتالين، انضمت إلينا ناتالين، engage ناتالين. بعد زمان شفنا ناتالين وديانا، وأكيد لازم نبلش نهارنا بترويقة لأنه ال baby فاطمة ما راح تنطر كتير، فلازم أتروق الصبح بكير. بعد ما تروقنا كان لازم نروح على الاستديو نجهزه لنبلش تصوير. حطينا ال setup وزبطوا الإضاءة، الصوتيات، الكاميرا، كل شي كان تمام، وبس ناطرين الضيف اللي بده يجي يصور. وهيك بنكون غيرنا الإضاءة من هيك ل هيك. الوكيل العقاري مش بس بيعرض لك شقتك للبيع أو للأجار. ولهون بيكون خلص نهارنا. Bye.